ولو سرنا إليه في طريق من النيران لم نخف احتراقا، فليت هوى الأحبة كان عدلا فحمل كل قلب ما أطاق. يقولون لي واصل سواها لعلها تغار، وإلا كان في ذاك ما يسلي، وإلا اقتلوني أسترح من عذابكم، عذابكم عندي أشد من القتل. أراك علي أقسى الناس قلبا، ولي حال يرق له القلوب، حبيب أنت قل لي أم عدو، ففعلك ليس يفعله حبيب. عانقتني ليلى لوشك الفراق، فتلاقت دموعنا في العناق، لو يصح التشبيه قلت دموعي يتبادرن مثل خيل السباق، لم أكن قد عشقت وحدي ليلى، إن ليلى كثيرة العشاق. وهذا الليل أوسعني حنينا، فمزق ما تبقى من ثباتي، تلوح الذكريات بكل درب، لأهرب من شتاتي للشتات، وما بي غير شوق لا يداوى، وبعض الشوق أشبه بالممات.